Part 3 ديال هاد ال moving out series ديالنا. هاد الفيديو غتكون خاصة غير بديك الكوزينة اللي شفتو معايا في الفيديو اللي فاتت، كانت حالتها. اليوم غادي نمشيو ناخذ ثلاجه جديده، غناخذ غسالة ديال المواعن. صراحة شحال وانا باغا ناخذها، ولكن كنت كل مرة كنقول تمشي شي دار حسن، تمشي شي دار حسن. Donc اليوم غنمشيو نشريوها. وتخيلوا معايا دي سيمانه ملي تحولت وانا جالسة بلا ثلاجه، كن commander غير من برا الماكلة ديال الزنقه، الماكلة ديال الزنقه، حتى جاتني intoxication، كنت غير ضرتني كرشي. نقول اليوم صافي اكرام، قلت مع راسي اكرام بركة، stop، خاصك تمشي تقادي ديك الكوزينه. مشيت شفت ثلاجه جديدة وستفت كل حاجة في بلاصتها ونرجع la routine ديالي، حيت عييت من التحوال وهادشي وهز وحط كلشي. Vraiment التحوال والله حتى كيدير l'énergie، والله العظيم، وصراحة صعيب vraiment، هز حط ستف التقلاب على الكرا قبل بعدا وكلشي. المهم by the way، الناس اللي تيقولوا لي مبروك عليك الدار، خوتي انا راني غير كريت، انا باقا ما شريتش دار، دعوا معايا. ربي يا ربي، ولكن انا راني غير كاريه ما شريتش. عافاكم les commentaires في انستغرام درتو لي فضيحه، اكرام شحال خديتي الدار؟ اخوتي راني غير كاريه، ولكن قرصوني قرصوني تفايلوا عليا. صافي ان شاء الله يا ربي يا ربي. كيف ما قلت لكم، عرفتوا بقيت حاضيه غير الماكلة ديال الزنقه، الماكلة ديال الزنقه، يجيني intoxication، ضراتني كرشي. قلت اليوم غنمشي ناخذ انا وياكم ثلاجه جديده، so let's go. ولكن قبل ما نمشي نبدل حوايجي باش نمشيو ناخذ الثلاجه، بغيت نوريكم بعدا situation ديال الكوزينه. تخيلوا هاد السيمانة كاملة وانا جالسة في هاد الحاله. شوفوا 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 ورايا، شوفوا شوفوا ورايا، باقي كلشي تماك، باقي كلشي مرول، مازال ما استفدت شي حاجه. شوفوا ال potager ورايا كيفاش داير، باقي حتى حاجة ما مستفه. راه كنحاول نستف كل حاجة شوية بشويه، ولكن انا حالفه هذا النهار هذا صافي غادي نجمع الكوزينه، غتولي تبدا بحال هكا. Voilà، انا راه لقيت لبس دابا، يلا نمشي نشري ثلاجه جديده. لقيت دابا غادي نعاود نشد العبار exact ديال الغسالة ديال الماعن وحتى ديال الثلاجه، باش صافي نجيب داكشي يكون حدو قدو، يا ربي ما نغلطش في العبار. المرة اللي فاتت صورت السيد غير فيديو، قال لي خاصني العبار يكون exact. Donc دابا انا عندي مترو، شديت تقريبا العبار نيشان. هنايا في الغسالة خاصني تقريبا واحد 60 سنتيم هكاك، 58 حتى 60 maximum، حيت هنايا كاين 64. اما بالنسبة لهاد البلاصة اللي فيها الثلاجة، باش نوريكم هنايا، هاد البلاصة اللي فيها الثلاجة فيها في العرض كامل فيها 84. Donc انا خاصني تكون من 81 لتحت باش ما تجيش مزاحمه وما تحرجش، وفي نفس الوقت ما يبقاش داك الفراغ كبير في الجناب. يا ربي ناخذ العبار يكون exact وما نغلطش فيه باش داكشي يجي هو هذاك. يلا دابا نمشيو، شنو واجده. ايوا هنايا une fois وصلت للمحل، صافي عجبتني هاد الثلاجة هذه بزاف، صافي validيتها مع السيد، حتى هاد الغسالة ديال الماعن. وهنا كانت الصدمة ملي وريتو العبار اللي انا شديت في الدار، قال لي بلي ما غاديش تدخل ليا الثلاجة، ما غتدخل ليا حتى شي ثلاجه، حيت l'espace اللي عندي انا في الدار ديال الثلاجة ما غاديش تدخل فيه كاع الثلاجة ديال ربعه البيبان. وهنا صافي بدا يطلع لي الدم، حيت صافي جاية نيشان في بالي ثلاجه ديال ربعه البيبان عاشقاها وتكون في le noir، ولكن ماشي مشكل، ما كتبتش، ماشي مشكل، ديك الساعات المرة الجاية ان شاء الله وناخذوها. صافي هنايا j'étais obligée انني ناخذ وحده ديال زوج البيبان. جيت كنقلب هنايا، بانوا لي هاد الزوج هادو، عجبوني الصراحه، ولكن واخا هكاك من برا ما عجبنيش بزاف ديك la couleur ديالهم. Donc قلت لي عافاك عطيني شي حاجة تكون حسن. بقيت كنقلب كنقلب حتى الاخر وراني واحد وحده ديال la marque سامسونج، خديتها. صافي هنايا خلصتو، خديتها ب 6000 درهم، وبالنسبة la vaisselle خديتها ب 3000 درهم هي هادي. هنا كانت العشيه، جا عندي ال plombier، صافي brancha ليا كلشي، راك تاني الحفير والوساخ وكلشي. خرجت البيت مشيت جبت هاد Aspirox هذا، كنشوف بزاف الناس كيهضروا عليه، انا غنجربو معاكم وباش ما كان نقول لكم اش كاين. صباح الخير، هذا النهار الثاني. المهم البارح مشيت خديت الثلاجه، ها هي هنايا، باقا ما دخلتهاش لبلاصتها، يلاه لقيت نركب لها ال prise غير دابا. قال لي البارح المعلم ما تركبيش لها ال prise حتى الغدا، عاد صافي ركبيها، عاد ديك الساعة دخليها لبلاصتها. Donc دابا حتى غنمشيو ندخلها لبلاصتها، يلاه لقيت دخلت لها ال prise. وهنايا كاينه la vaisselle اللي خدينا البارح ها هي. واليوم نهار ديال الجميع، نهار ديال التستاف، نهار ديال المسيح، نهار ديال التخمام. البارح فاش كنت راجعه للدار دزت البيم، خديت شحال من produit غادي يعاونني اليوم في ال nettoyage ديال هاد الكوزينة هادي اللي غن partagerيو معكم دابا. اول حاجة خديتها واللي لقيت الناس بزاف هاضرين عليه هو هاد Aspirox هذا، خديته البارح وقلت اجي نجربو. المهم خديته تقريبا بشي 24 درهم من بيم ولا ما عرفت 23. قلت غنمسح به البوطه، البوطه كانت حالتها موسخه بمطيشه، رشيت والله العظيم رشيت، خليته تقريبا même pas واحد 2 دقائق، بديت كنمسح، my God، عرفتي والله الا رجعها كتشعل، عرفتي نقى ليا البوطه الصراحة ولات كتشعل. المهم انا غنمسح معاكم اليوم به البلاكارات وهكا les surfaces ديال الثلاجه، ديال الغسالة، ديال ال air fryer، المهم كاع داكشي اللي عندي موسخ نيت غادي نمسحو به، وغادي نوريكم حتى نتوما النتيجه، حيت vraiment شفت بزاف ديال الاشهارات عليه والناس هضرين عليه في تيك توك، زعما مشيت خديته. والصراحة البارح والله الا عجبني، مسحت به البوطه صدق زوين، ولكن اليوم غن valider لكم من هنا للعشيه فاش نسالي الجميع والروينه، غن valider لكم واش مزيان ولا لا. المهم خديت هنايا سانيكروا. هادو كنبغي ندير منهم ديما stock في الدار حيت كيعيفوني. دابا الا بدات كتوسخ بزاف كنعيفها صافي وكنلوحها، ما كنبغيش نكمل فيها. المهم كنبغيهم ديما يبقاو جدادين. البارح استعملت وحده في الليل، هي هذيك اللي هنايا، غسلت بها الماعن ديال الليل، وهنايا باقي عندي خمسة ومازال غنزيد منهم. هادو كنبغيهم ديما يبقاو عندي في الدار، ديما تنبغي ندير منهم stock. واحد الحاجة تقولبت، تخيلوا هذه ثلاثه، عرفتي بشحال خديتها؟ ب5 دراهم. تخيلوا معايا، كنمشي les grandes surfaces، كنمشي لمرجان ولا الكارفور ولا، كناخذ جوج ب 19 درهم. عرفتي البارح فاش دخلت عند مول الماعن ولا نشوف من عنده ويقول لي راه 3 ب5 دراهم، بقيت ندير فيه بحال هكا، في ثلاثة ولا وحده؟ قال لي ثلاثه. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي لا تقولي ما. صافي، المهم دابا خديت هادو بجوج ب 10 دراهم. هادي مازال غنمشي عنده وغنجيب منها stock. عرفتي تيغدوني الا كانوا مسخين ولا كنحملهمش يكونوا مسخين. ثاني حاجة خديتها هما هاد، شوفي، هادو ديال المسيح. ديك المرة اصلا فاش كنت باغا ندير nettoyage للدار واش عندي السيده، خديت بزاف، خديت تقريبا شي اربعه، ودابا زدت ثاني. هادو تنبغي ديما يكون عندي stock ديالهم في الدار. المهم هادو déjà باقيين استعملتهم، ولكن بحال تيبداو يتوسخوا وكذا تنبغي نبدلهم، حيت اصلا هادو رخيص. كناخذ تقريبا اربعه، هنا ثلاثه، ثلاثه، ها هي الرابعة استعملتها حتى هي البارح. المهم هادو كناخذ تقريبا اربعة ب7 دراهم، donc راه مزيانه. وثالث حاجة خديتها هما هاد ال gloves هادو. المهم خديتهم في هاد la couleur، حيت انا ما مولفاش صراحة كنشقى بيهم، مولفه كنبقى نحك ونستعمل جافيل وداك الشيء بيديا، ولكن بحال dernièrement اللي تلاحظت باللي كيحراشوا لي يدي بالاستعمال ديال جافيل وتيد و les produits chimiques بزاف، donc كنولي نستعمل هادو. دابا اصلا انا محلفه حتى على ديك la salle de bain، خاصني نضرب ليهم واحد الفركه تكون هي هذيك. donc خديت هادو. هادو تقريبا كانوا بشي 260 وقيله، شي 13 درهم. وهنايا خديت جيكس وحتى جافيل. المهم دابا غنبدا باول حاجه، هي الثلاجه. غادي ندخلها لبلاصتها، تشد بلاصتها صافي، وغادي نبدا كن nettoyer، غادي نمسح البلاكارات، نمسح لافابو، نمسح كلشي هو الاول، عاد نبدا كنستف المواعن. صراحة المواعن جبتهم من الدار اللي هي نقيين، donc خصني دابا غير نمسح ونرجع، نمسح ونرجع، نمسح ونرجع. شكون تجي تعاوني؟ دابا انا ما كنتش متحمسة لهادشي، ما كنتش معيانه بالرحيل، ولكن صراحة خاصني نجمع هادشي باي طريقه، donc let's go. I don't usually cry at all, but wow, is it always close? Ranging from a movie scene to made up people in my dreams. The last time, if I recall, was a feeling of being alone. I don't know if where I'm going isn't far, but in case I go, no. عرفتو، يلا مسحت البلاكارات دابا بديت كنستف. صراحة باقا دايخه. علاش؟ دابا les placards انا مازال ما عرفتش كل واحد شنو غندير فيه. دابا يلا حطيت كل حاجة في شي بلاصة ياك، حتى من بعد ديك الساعة مع الوقت ومع المدة عاد غادي نبدا نعرف ديك الساعة كل حاجة فين غتجيني. اللي قريبه ليا غنقربها، اللي بعيدة غنبعدها. بحال دابا انا خديت هذا البلاكار هذا، هانتوما هادو اللي هنايا. بالنسبة لهذا الاول هذا غادي ندير فيه المعالق والفراش وداك الشيء. غسلت هذه كنتسناها غير تنشف، غير تنشف غادي نستف فيها المعالق وداك الشيء وغنديرها في الطبقة الاولى. الطبقة الاخرى كاع درت فيها دوك الطباصل المذهبين وداك الشيء كنستعملهم قليل. وهاد الثانية غادي ندير فيها القراعي ديال اللقامه، غنستفهم كاملين هكا وحده ورا وحده، وحده ورا وحده. شوف بس ديالي في المليون. عرفتوا صافي، والله الا عيب هادشي شحال صعيب. واو، باز الناس اللي تيتحولوا بزاف، وحق الله حتى هادشي راه كيدي مجهود بزاف. نعطيكم update. البارح جمعت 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 في عييت، قلت غادي نسدو الناس ديال الاتصالات، غنمشي عندهم بعدا هو الاول. مشيت ندير معاهم ال contrat وعاودت رجعت، بقيت كنشقى كنشقى في هاد الكوزينه. عرفتو ما نعست حتى لديك تقريبا 3:30 هكاك، حيت بقيت كنستف وسيقت كلشي. المهم صراحة شقيت البارح في الليل، اصلا كنت شاربه واحد القهوه، هادشي كانت في الجهد ديال بصح، قلت هاد الجهد ما يضيعش، غنوض دابا نجمع. alors استفت كل حاجة في المواعين، حاولت نجمع ال maximum وصافي نعست. هاد الصباح هذا صوناو عليا. جاو عندي داروا l'installation ديال ال fibre. درت ال fibre ديال 400 درهم ديال 100 ميغا. في الاول كان عندي fibre ديال 500، كنت نخلص 500 درهم على 200 ميغا. لقيت صراحة بحال 100 ميغا بحال 200 ميغا، قلت صافي غادي ندير هذا ديال 400 فيه 100 ميغا، 100 ميغا ب 400 درهم في الشهر. صافي جاو install او ليا هذا الصباح هذا، ودابا غادي ن attaquer و الكوزينه. عرفتوا لقيت ديال كنشرب هاد القهوة هادي. راني لابسه هاد البيجامه، ماما ما كتحملهاش، ماما عدوها هاد البيجامه، كتقولي ما كنحملهاش، حدا ليا الدونتيل وهادشي. تنقول لها تعجبني خليني. Alors البارح كما قلت لكم شوف راه كتبري، عرفتوا الدار تبارك الله ملي تسيقات بانت واعرة الصراحه. دابا كلشي مسيق كلشي نقي. غادي نبدا غير التساف معاكم ونمسح البوطه، عندي البوطه موسخه، غادي نستعمل هذاك ال produit اللي partag يت معاكم البارح. صافي غادي نبدا نستف وكلشي ونقاد. اما التقضيه وداك الشيء الاخر غادي يجي الفيديو طويل، غنخليوه حتى نديروه بوحدو في شي فيديو. ايوا هذا المثال بحال على قهوة كترجع للدجاج، عرفتي درت فيها الكراميل جات واعره. يلا نمشيو نستفو هادشي كامل ودابا نعطيكم update. المهم هنا شوفوا الارض كي كتشعل، عرفتوا هادشي تسيق كامل البارح كلشي ولا نقي. هنا مازال ليا هاد الروينه اللي فوق ال potager، خاصني نحك ال potager، نحك هاد البلاصة. هادوك صبنتهم البارح راه نشوفوا غادي نطويهم صافي وغادي نبدا التساف. هنايا كاينه غير la poubelle et voilà. عرفتوا هادو شحال جات زوينه، شوفوا الغسالة شحال جات زوينة في بلاصتها، الثلاجة حتى هي la même chose. عرفتوا الثلاجة راه باقا خاوية، باقا بدوك البلاستيكات ديالها، قلت لكم باقا بالبلاستيكات ديالها. شوفوا انا راه خاشيه فيها اي حاجة، راكم باقا خاوية، باقي فيها les plastiques ديالهم. غنخليوها حتى la vidéo الجاية عاد نمسحوها مزيان ونحيدو منها les plastiques وكلشي ونعمروها. دابا يلا ن attaquer و هاد الكوزينه. I guess it just makes sense to what the reasoning was when I said, in case I go, no need to be stressed, gotta take it home, 'cause there I really miss the shade of blue. Ooh, just take it slow. البنات بالنسبة لهذا البلاكار هذا حاولت ندير فيه غير العطريه. المهم هاد القريعات كامل البارح غسلتهم مزيان مزيان صافي، هو اللي درت فيهم الاقامة، ومازال لي دابا غير التحميره. كنقلب على فلفل احمر هو هذا. صافي دابا غناخذ هادي غادي نعمرها دابا نيت بفلفله حمراء نوريكم. انا مازال ما تقديتش كاع الاقامه. المهم غادي ناخذ دابا غير فلفله حمراء مازال عندي في واحد ال boîte غادي نديرها هنايا. اما بالنسبة للكمون بلاتي واش فلفله حمراء هي بابريكا ياكو؟ علاش غندير ليه فلفل احمر تما داير بابريكا؟ شوفوا عندي دابا انا التحميره المغربيه، عندي التحميره، so غادي ندير التحميره في البابريكا هذه. اما فلفله حارة الهريسه هادشي كامل الكمون وهادشي مازال ما تقديتوش، تنمشي نتقداه عاد نستفو كلشي. دابا غادي ناخذ هاد البابريكا غادي ندير فيها التحميره. وشوفوا ليا ما شاء الله البوطه كي ولات. عرفت مسحتها بهذاك Aspirox اللي خديت معكم من بيم، صراحة والله الا ولات كتشعل. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هنايا صافي بديت كن organiser كل حاجة بحاجة. البنات شوفوا دابا حطيت هاد décoration هنايا، قولوا لي كي جا. صراحة بدات كتبان la cuisine شوية بشويه، ياك كاين ولا لا؟ حتى كنت بدلت شي مرة نخمم عليت. المهم دابا باقي ليا هاد لافابو هذا غادي نمسحو حتى هو بهذا، غادي ندير نرش هكا ندوز الحلفه ونعاود تاني نمسح، حيت صراحة تيعطي résultat زوين. ايوا هذا ما كان عرفت مسحت البوطه ولات كتشعل، كانت حالتها عامرة ب la sauce ديال المطيشه، عامرة بداكشي كامل كلشي مشتت فيها. دابا صراحة ولات كتبري. ايوا دابا اجي نمسحو لافابو. شوفوا دابا الكوزينة كنقيه، باقي ليا هادي دابا هاد البلاصة هادي. شوفوا. شوفوا كي دايره، شوفوا كي مضببه من هنايا وكلشي. Donc غندير لها هذا ثاني وغادي نحكها مزيان مزيان وندير لها حتى جافيل حتى هو. جبت دابا حتى جافيل وهذا حتى هو كناخذو من بيان. Donc غادي نخلطهم بثلاثة صافي باش نحكها مزيان مرة واحدة صافي وتنقى. ودابا اجي ندير لكم tour في الكوزينه. اجي دابا نشعلوا الضو هو الاول. بالنسبة للضو كاينين هنايا هادو اربعة ديال البولات هنايا وعاد هذه هي الخامسة. مازال غنبدلها، غنديرها حتى هي في البيض باش تجيني بحال هادو. Alors المهم هاد l'espace اول حاجة عافاكم هبطوا les commentaires قولوا لي هنا شنو تيبان لكم ندير. صراحة انا كنقول ندير des fauteuils، شوية كنقول ندير كليسه، شوية كنقول ندير salle à manger تكون كبيرة. هاد البلاصة vraiment انا espace كبير هنايا ما عرفتش شنو غادي ندير فيه. عطوني افكار شنو بان لكم نتوما ندير. المهم en face هنا مع الدخلة كاين الشرجم، كاين هنايا شوفوا اللي ركبنا في الفيديو اللي فاتت. وغادي نبدا جاياكم هكا. اول حاجة هنا غتلقاو الثلاجة، هنايا غتلقاو الثلاجة اللي مازال خاوية، انا قهوتي باقا ما كملتهاش. المهم هنا حاطه فيها غير تخربيق، باقا ما تقديت حتى شي حاجة. ها انتم راه باقا بالبلاستيكات ديالها. ولتحت هنايا كاين الفريغو، هنايا درت ال air fryer، كاين الفران، هنايا استفت شفتوا هنايا استفت المعالق والفراش وداكشي. هنايا درت لقامه باصل، وهنايا la vaisselle. شوفوا انا la vaisselle راه باقا بكل شيء ليها، انا راه مازال ما تقدتش ليها ديك الملحة ديالها وداك الشيء حتى la vidéo الجاية عاد غنتقدى معاكم كلشي. شوفوا راه كلشي باقي بالكراطن ديالو، شفتوا خاصني la vidéo الجاية عاد نمسحها معاكم ونقادوها ونبدا نخدمها انا وياكم. هنايا كاين هاد les LED هادو كيجيو مع هاد العوض. هنايا درت هادو صراحة نكوموندي شي حوايج مازال انا غيوصلوني. Une fois كيوصلوني décoration نقدر نخلي هادو نيت ونزيد عليهم الاخرين اولا نحيد حتى هادو. هنايا كاينه هادي اللي يلاه حكيناها، شوفوا لي la brillance اختي والحداقه. شوفوا كي جات هنايا كتشعل. هنايا لافابو يلاه حكيتو معاكم، هنا مازال ما بغاش نشوف. وصراحة راه كنمسحو البنات تقولوا لي اللي عندهم هاد ال Galaxy هذا ربي كيفاش ديروا ليه. قالت لي ماما ندير الزيت ونمسحو بالزيت كامل، يعني لافابو كامل نمسحو بالزيت ونخليه يبات واحد الليلة كاملة باش تولي فيه la brillance، والغد اللي عاد نمسحو. ما عرفتش واش نديرها ولا لا، اش بان لكم نتوما؟ صراحة قالت لي ماما غادي نديرها بالليل حتى العشية حتى الليل ونديرها ونخليه يبات في الزيت كامل. شفتوا لي la brillance كيفاش دايرة. هادشي راه مازال ما نشفتوش مزيان. Voilà هذه هي la cuisine هكا كتجي. Et voilà ها انتم هذه هي الكوزينة ديالنا. صراحة كوموندي بزاف ديال الحوايج غادي يوصلوني، une fois يوصلوني غادي نستفهم معكم ان شاء الله في la vidéo الجاية. غنمشيو نتقداو انا وياكم، غادي نقادو الثلاجة غنمسحوها غنستفوها. انا بغيت نقاد بحال ديك الثلاجة اللي كتكون في Pinterest. المهم نخلي لكم شي موديل هنايا. Donc هذه بالضبط هي اللي بغيت وهي اللي غنصايب معكم ان شاء الله في الفيديو الجاية. انا دايرة واحد la commande غادي توصلني ديك الساعة نستف معكم كلشي في الفيديو الجاية. So ما تنساوش تخليو لي like في les commentaires الا بقيتو حتى لهنا راكم الحب. عرفتي طولت معكم la vidéo هاد المرة هادي، وقولوا لي شنو تبغيو ندير معكم في la vidéo الجاية. و aussi قولوا لي افكار ديال هاد الكوزينة نيت شنو غادي ندير فيها تما في ديك l'espace اللي خاوي. Et voilà so هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. انا فرحانة بزاف حيت كنبارطاجي معكم les détails ديال حياتي. كيعجبني بزاف نبارطاجي معكم ال improvement ديالي من وانا كنقرا، ملي كنت كنقرا في la fac، après ملي مشيت l'ENSG، après ملي تلونسيت، après ملي درت شحال من حاجة الحمد لله. وهادشي كامل والله باش يموتيفيكم حتى نتوما البنات اللي بغات دير فيكم شي حاجة راه كلشي possible، والله كلشي possible. خاصكم غير تثقوا في راسكم، تخدموا مزيان، ديروا المجهود ديالكم. Bien sûr ما تبقاوش هكا تمانيفيستي وصافي، لا كنمانيفيستي وفي نفس الوقت كنخدم، كنتوكل على الله وكنخدم، كندير مجهود وكنخدم، كنحط l'objectif ديالي وكنخدم عليه باش ربي كيوصلني ليه. ايوا الحمد لله هادشي اللي كاين. مازال عندي لكم خصنا نجلسوا، ما كرهتش صراحة ندير لكم هكا شي بحال بودكاست او لا باش نهضر معاكم في داكشي اللي عنده علاقة بال improvement. ما كرهتش صراحة ندير معكم شي بودكاست او ندير شي série ديال les vidéos يكون فيها غير هكا la motivation، كيفاش. تقدروا تديفلوبيو حياتكم، كيفاش تقدروا تخرجوا من des situations خايبين كنتو فيهم، parce que راكم عارفين انا راه عشت شي حوايج vraiment صعابين في حياتي، والحمد لله قدرت انني نتخطاهم ونوصل بزاف د الحوايج، que ce soit زعما côté personnel، professionnel، في القراية ديالي، الحمد لله شحال من حاجه. Donc قولوا لي الا جاتكم هاد الفكرة هادي زوينة نديرها معاكم. الصراحة انا كيعجبني نهضر معاكم، كيعجبني موتيفيكم، وانا لا بارطاجيت معاكم شي حاجة كيف ما بغات تكون غير باش نموتيفيكم، باش نقول لكم بلي راه possible، راه possible تخرجي من des situations خايبين. تخيلوا انا راني كنت كاريه مع سته، تخيلوا كنا حنا ستة في الدار، كنت كاريه مع خمسة وانا هي السادسة في الدار، والغوات والصداع والوساخ، vraiment فهمتي une vie de merde. ولكن الحمد لله كتخدم على راسك باش كتقدر توصل راسك لاي حاجة بغيتيها. ايوا هذا ما كان، نتلاقاو في la vidéo الجاية. اختي عرفتي لو بغيت بديت معكم الهضرة ما غاديش نسالي، يلاه سير نمشي ندوش. نتلاقاو في la vidéo الجايه، bye bye.